بسم الله الرحمن الرحيم. نعتذر قبل شوي كي الدكتور عبد الخوجة صوت يهرب شوية اليوم، أنا هاتي استحقيت كوجهي. أخوكم محمد علي بن حفصية، نتصور تعرفنا على بعضنا في دورات تكوينية سابقة وشفنا عديد مجالات في المالية الإسلامية، تناولنا الأسس والمبادئ في المالية الإسلامية وتناولنا عقود برشا وعقود تمويل، ونحب تفيقوا شوية معايا خاطر حاسس إن هذا حد الصباح والناس الكل تعبة شوية، ميساج نحب العباد معايا نحكيو مع بعضنا كالعادة مناقشة بناءة، أسئلة وإن شاء الله الأجوبة مني أنا ولا من المشاركين في الدورة هذه إن شاء الله. كما قبل ما نبدا كل شيء نحب تفكير صغير ولمحه معناها غير شيء اسمه بالموا، شنو هما عقود التمويل اللي نتعامل بها في الماليه الاسلاميه وفي البنوك الاسلاميه اساسا، تكون عنده اجابه مقتضبه فيسع يعرف الاجابه. الكل ولا كل واحد يعطي حاجه؟ اللي ما ننساش نمدوا. مرابحه. استثناء. اجاره. استثناء. سلام. هذه امر عقود اللي جينا عليها في الدورات التكوينيه السابقه، وان شاء الله اليوم باش نتناولوا الاستثناء باش نشوفوا جانب عملي من الاستثناء، وهو الاستثناء الموازي اللي يتعاملوا به البنوك الاسلاميه في معاملاتهم مع الحلفاء نتاعهم. ان شاء الله في الدوره هذه باش نشوفوا نحاولوا باش نعرفوا تعريف الاستثناء بصفه عامه ومشروعيه عقد الاستثناء، باش نشوفوا ان شاء الله شروط الاستثناء الموازي اللي تخص شروط الاستثناء الموازي اللي هي تناولها المعايير الشرعي رقم 11 في الفقره رقم 7 اللي يحب يرجع للمعيار الشرعي. بعد ذلك باش نشوفوا المراحل العمليه في عقد الاستثناء الموازي، ثم نحاولوا نستخلصوا ما يمكن استخلاصه من الاستثناء الموازي وكيفيه المعامله به في البنوك الاسلاميه. تعريف الاستثناء هي ثم عديد التعريف للاستثناء، وانا حاولت في التعريف نتاعي هذا نجمع مجموعه معناها من بعض المذاهب المالكيه الشافعيه الحنبليه، وعرف الاستثناء بالطريقه هذه. وعرف الاستثناء بكونه عقد يشترى به مما يصنع صنعا يلتزم البائع بتقديمه مصنوعا بمواد من عنده باوصاف معينه وبثمن محدد ولاجل يتفق عليه. باش ناخذ شويه على التعريف هذايا، فما عديد المصطلحات لازم نبينوها من توا باش في طوال الدوره كل مره كي نشوف المصطلحات هذايا تكون المعنى نتاعها واضح عند الناس الكل. دونك نبداو من خطوه بخطوه. فما قال التعريف يشترى به، فما صفه المشتري، من هو المشتري في عقد الاستثناء؟ جميل، هو المستثنى. العنصر الثاني هو مما يصنع صنعا بمواد من عنده، هو محل العقد، ومحل العقد في عقد الاستثناء شيء تدخله صنعة محدد الوصفات أو عين موصوفة في الذمة بمواد من عند ممتاز. إذا كانت المواد من عند المستثنى أصبح العقد متفاهمين. العنصر الثالث هو البائع في عقد الاستثناء. البائع في عقد له صفة الصانع، هو الذي له الخبرة والكفاءات اللازمة لصنعة الشيء الموصوف في الذمة. العوض في عقد الاستثناء أو الثمن. الثمن يتفق عليه ويكون حالا أو مؤجلا أو على أقساط. العنصر الأخير هو الأجل، والأجل هو حسب اتفاق الأطراف. هكا نكون عرفنا الاستثناء، هذا الاستثناء بصفة عامة وليس الاستثناء الموازي، وأركان الاستثناء ومكونات والمتداخلين في عقد الاستثناء: صانع ومستصنع وأجل وثمن وعين موصوفة في الذمة. مثل عقد السلام الاستثناء يخص الأعيان الموصوفة بالذمة وليست الأعيان المعينة. نمر بعد ذلك لشرائع عقد الاستثناء، نمر معنا بسرعة. العقد الاستثناء في السنة رواه البخاري وغيره أن النبي صلى الله عليه وسلم استثنى خاتما وقد نقش عليه اسمه لختم رسالته به، كما ورد أيضا أن عليه الصلاة والسلام قد استثنى منظرا يجلس عليه إذا خاطب الناس. في الإجماع فقد تعامل الناس بالاستثناء ما هو موضوع النبوة عهد النبوة إلى اليوم دون نكير من أحد من أهل العلم في المباني والأثاث والملابس والأحذية والأواني والسروج ونحو ذلك. معلش حد تو فما سؤال ولا كل شيء واضح؟ هذايا أنا أخذت الأحاديث معناها النبوية وأخذت معناها الإجماع ذكرتها. شروط الاستثناء باش نرجعوا أساسا
لما أتت به المعايير الشرعية. وكما ذكرت شنو هو المعيار الشرعي اللي يتحقق على الاستثناء؟ ذكرته في أول مداخلة نتاعي. معيار رقم 11. احنا باش نتناولوا الفقرة رقم 7، باش نبداو واضحين. الفقرة رقم 7 للمعيار رقم 11. هو باش نوصلوا لشروط الاستثناء. كل مرة فما أسئلة ونحاولوا نجاوبوا عليها مع بعضنا، وبعديك نتناولوا نص المعيار شنو نعرفوا شروط الاستثناء. موضوع العقد للتأكد من احترام مواصفات المطلوب يصنعه في عقد الاستثناء الأول. هل يجوز ربط عقد الاستثناء الموازي بالعقد الأول؟ وهل يجب تقديم المواد من عند المستثنى؟ الإجابة عن السؤال الأول. سي جلال. لا يجوز ربط العقد بالعقد الاستثناء الأول بالاستثناء. ممتاز ياسر. سي نور الدين. هل المواد مقدمة من الصانع أم من المستثنى؟ في الاستثناء الموازي. من الصانع. لا فرق بين الاستثناء والاستثناء الموازي، المواد دائما يقدمها الصانع. نص المعيار: يجب أن يكون عقد الاستثناء الموازي منفصلا تماما عن عقد الاستثناء الأول، ولا يجوز الربط بينهما. دونك الإجابة على السؤال الأول يجب كما قال سي جلال يجب الفصل بين العقدين. ايش معناها لا يجوز الربط بينهما عمليا؟ لا يجب الإخبار في العقد الاستثناء الثاني أن يجب أن أحترم أجال التسليم في عقد الاستثناء الأول، أو يجب أن أحدد ثمنا مرتبطا بثمن عقد الاستثناء الأول. هما عقدان منفصلان عن بعض. عاش فهمت ولا سنودين؟ ولا يحط شرط يقول بنسلم لك إلا ما نسلم عند الصانع نتاعي نهائي. لا يجوز هذا، لا يجوز الربط بين العقدين. إجابة على السؤال الثاني: يجب أن يكون المصنوع منضبطا بالوصف المزيد للجهالة بمواد من عند الصانع. أهم حاجة نحب نأكد بمواد من عند الصانع. هوني باش نذكر جانب العمل في عقد الاستثناء، باش نجيو عليه من بعض الشروط الأخرى في عقد الاستثناء مهم برشا. باش نعرفوا محل موضوع عقد الاستثناء هو العين الموصوفة بالذمة والصنعة والعمل الذي سيقدمه الصانع. الشرط الثاني المرتبط بالثمن: كيف يتم خلاص الثمن في عقد الاستثناء الموازي؟ وهل يمكن تغيير الثمن المتفق عليه؟ سي نزار. كيف يكون خلاص الثمن في عقد الاستثناء الموازي؟ ممتاز ياسر. سي خبيب. هل يمكن تغيير الثمن المتفق عليه في عقد الاستثناء؟ في أي حالة يمكن تغيير الثمن؟ في حالة التكلفة. تنقص التكلفة. تنقص ولا تزيد قبل بدء التنفيذ. تنقص متفقين. باش نشوفوا نفس المعيار شنو اللي جاي. غير المواصفات. أي. يجوز دفع الثمن نقدا عند توقيع عقد الاستثناء الموازي. هذه خاصية لعقد الاستثناء الموازي. لماذا نص أكد المعيار على يجب أن يكون الثمن نقدا؟ وذلك لتوفير السيولة للصانع. ويمكن أن يكون ذلك حالا كما يمكن أن يكون مؤجلا كما قال سنيزار. لا يجوز زيادة الثمن لتمديد أجل السداد، هذه لا يجوز فيها تغيير الثمن. أما تخفيض الثمن عند تعجيل السداد فيجوز إذا كان غير مشترط بالعقد، وهذا يعتبر من حسن. الشرط الرابع هو الأجل. هل توجد ترتيبات عملية وتنفيذية لتحديد أجل التسليم بين عقد الاستثناء الموازي وعقد الاستثناء الأساسي؟ فماشي حاجة معناها ما تروح حسابنا في عقد الاستثناء الموازي اون تيرم ديشيونس بارابور عقد الاستثناء الأول الديشيونس تاعو. تسليم العين في الاستثناء الموازي تقل. يكون أجل التسليم في الاستثناء الموازي أقرب من أجل التسليم في العقد الاستثناء الأساسي، وذلك للتأكد من تسليم في الآخر. نص المعيار: يجب أن يكون الأجل في الاستثناء الموازي أقرب من الأجل في عقد الاستثناء الأول دون الربط بين العقدين. كما قلنا هذه من الشروط الأولية في الاستثناء الموازي. تحمل المسؤولية هو العنصر الشرط الموالي. هل يجوز أن يتملص المستثنى من عقد الاستثناء الموازي من التزاماته في عقد الاستثناء الأول بصفته صانعا؟ كما قلنا في عقد الاستثناء الأول هو المصرف هو مستثنى، في عقد الاستثناء الموازي هو يصبح صانعا. هل يجوز أن يتملص من
مسؤولين سياديين. نقول ما لازمش يربط ما فهمنا. نص المعيار يجب أن يتحمل المصرف نتيجة إبرامه عقد استثناء بصفته صانعا لتبعات المالك ونفقات الصيانة والتأمين قبل التسليم إلى المستثمر، ولا يحق له أن يحول التزاماته إلى مع الحليف إلى صانع في عقد الاستثناء الموازي. التسليم، هل يجوز التحلل من التسليم في أحد عقود الاستثناء إذا لم يقع التسليم في الآخر؟ لا يجوز. لا يجوز. الوقت جايز فينا. الشرط الجزائي، نرجع للشرط الجزائي كما قلت بكري كموضوع عقد الاستثناء هو العين الموصوفة في الذمة والعمل، لذلك أجاز المعيار الشرعي الشرط الجزائي اللي هو مرتبط أساسا بجانب العمل وليست بالعين الموصوفة في الذمة. ننتقل للمراحل العملية باش نحاولوا نفصلوها مرحلة مرحلة في عقد الاستثناء الموازي. نثير انتباهكم شوية هي أن المعاملات في البنوك الإسلامية لا تقتصر في الاستثناء على الاستثناء الموازي، في استثناء مربوط بعد ذلك بعقد الوكالة، في استثناء مربوط بعد ذلك بعقد مرابحة للآمر بالشراء. احنا باش ناولوا جانب كهو، المرة الجاية إن شاء الله ناولوا جانب أخرى تشوفوا الاستثناء والاستثناء الموازي. المراحل العملية باش نتقوها مرحلة مرحلة. المرحلة الأولى هو الحليف يتقدم للمصرف بطلب تمويل نظرا ليس له الامكانيات لبناء مسكن او مباني او تكوين طائرات او مريض. عند تقديم طلب التمويل يبرم المصرف عقد استثناء مع حليفه، ويعتبر الحليف هو المستثنى والمصرف هو الصانع. المرحله الثانيه بحكم ان المصرف ليست له الخبره والكفاءة الكافية باش ينجز العين المطلوب لصنعها. يمشي للصانع النهائي مقاول مثلا بناء ويمضي معه عقد استثناء موازي. بعد الامضاء على عقد الاستثناء الاول في عقد استثناء موازي مع جهة مختصة في المجال المطلوب صنعه الذي تقدم به الحليف الاول. ويصبح بهذا الشكل المصرف هو المستثنى والصانع النهائي هو الصانع. إذن المصرف له صفتين، العقد الاستثناء الأول هو صانع، فالعقد الاستثناء الثاني هو يتعاقد المصرف مع المقاول أو الصانع النهائي للشراء منه بعقد استثناء موازي مصنوعات أو مباني بنفس المواصفات بثمن حالل أو أجاله أقرب من الآجال الممنوحة للحليف المستصنع. ويتفق المصرف مع الصانع النهائي في الاستثناء الموازي على الثمن الذي يكون أقل من ثمن الاستثناء الأول وذلك لتحقيق ربحه، ويتفق على آجال أقرب من آجال الاستثناء الأول وذلك للتأكد من التسليم في الوقت. المرحلة الثالثة يتم خلاص المصرف يتم خلاص الصانع النهائي بحسب الاتفاق يا حالا يا مؤجلا على أقساط ويأتي تو دافونسمون دي ترافو كان هي مباني. المرحلة الرابعة يقدم المصرف عقد توكيل للحليف، الحليف اللي هو المستثنى الأول حتى يشرف على الأعمال ويقف هو على البنية نتاعو كما نقولوا احنا، ويجي الحليف بيدو يوكل جهة مختصة un bureau d'études ولا un bureau de contrôle pour assister à la réalisation des travaux. هذه دونك المرحلة الخامسة قبل الأخيرة حضرت العين الموصوفة في الذمة. يمكن أن يسلمها الصانع النهائي إلى المصرف والمصرف يتولى بنفسه تسليمها لحليفه المستثنى، كما يمكن أن يفوض المصرف الصانع أن يسلم مباشرة العين الموصوفة بالذمة وليت معاينة للحليف مباشرة. المرحلة الأخيرة يتم خلاص المصرف حسب الاتفاق والثمن المتفق عليه. هذه معناها تلخيص للمراحل الكل. الحليف المستثنى عقد استثناء أول مع المصرف، عقد استثناء ثاني مع الصانع النهائي يصبح المصرف مستثنى عن الصانع النهائي هو الصانع. خلاص الثمن الثاني المتفق عليه، عقد توكيل، التسليم في التأجيل المتفق عليه. كما قلنا التسليم يجب يكون بعد المصرف أو مباشرة بعد توفير المصرف للصانع النهائي.
نشوفوا ما يمكن استخلاصه في صحيفة دقيقة برك لازم تكفيني دقيقة. هذه جوانب وشروط تهم الاستثناء الموازي. لا يجوز الربط بين عقد الاستثناء الموازي وعقد الاستثناء. هذه نقطة أثرناها. يجوز دفع الثمن نقدا عند توقيع عقد الاستثناء الموازي لتوفير السيولة للصانع. لا يحق للمصرف أن يحول التزاماته مع الحليف إلى الصانع في عقد الاستثناء الموازي. الثمن في الاستثناء الموازي أقل من الثمن في الاستثناء الأول حتى يحقق المصرف ربحه. الأجل في الاستثناء الموازي أقرب من الأجل في الاستثناء حتى يتحقق المصرف من تنفيذ التسليم. هذه بعض الشروط اللي جات في الفقرة اللي تخص الاستثناء الموازي، وهي شفتها أنا شروط عامة تخص عقود الاستثناء بصفة عامة. يمكن أن يكون الثمن حالا كما يجوز أن يكون مؤجلا أو على أقساط. يجب أن يكون المصنوع منضبطا بالوصف المزيد للجهالة من بوادر من عند الصانع. لا يجوز زيادة الثمن لتمديد الأجل، ويجوز تخفيض الثمن عند تعجيل السداد إذا كان غير مشتركا في العقد، وهذا يعتبر من حسن قضاء. وبارك الله فيك. شكرا. وهل لي أسئلة؟ شكرا جزيلا. لن ننتقل إلى الأسئلة وأبدأ بالسؤال الأول. أنت ذكرت بأنه لا يجوز زيادة الثمن في حالة التأخير في السداد. فإذا يعني هو أنه ليس أن يشترط الأطراف أو البائع لا يجوز للبائع أو للصانع أن يشترط على المشتري أن يزيد في الثمن في حالة التأخير في السداد. هل منع الزيادة في الثمن هو منع مطلق في جميع الحالات في عقد الاستثناء، أم أنه توجد حالات يمكن القبول بالزيادة في الثمن؟ ممتاز. هي المعيار كان واضح، لا يجوز الزيادة في الثمن في حالة التأخر التأجيل في السداد، كان واضح المعيار. بينما في القرارات الأخرى للمعيار الشرعي في الاستثناء في حالات يمكن الزيادة في الثمن إذا تغيرت مواصفات، ارتفعت نسبة جودة العين الموصوفة في الذمة، هو ممكن باتفاق الطرفين الزيادة في ثمن العين الموصوفة في الذمة. هذا جاء في جانب آخر من المعيار. المعيار كان واضحا، التأجيل في السداد لا يمكن ولا يجوز الزيادة في الثمن. أما إذا ارتفعت المواد الأولية يمكن الجودة والمواد الأولية مواصفات العين. إذا ارتفعت قيمة المواد الأولية يجوز له الزيادة في الثمن إذا اتفق الطرفين على ذلك. مش في موضوع، مش في العقد، في أصل العقد. هل يجوز النص في عقد الاستثناء أنه إذا زادت التكلفة يتغير الثمن الإجمالي في عقد الاستثناء؟ أنا أحاول أن أستحضر المعيار في جانب يحكي على ترديد الثمن. هذا هو هذا الجانب تناول ترديد الثمن، ويمكن في عقد الاستثناء الأول هو في نوع ترديد الثمن. هل يخص الأجل أم يعني هو ربط الثمن بالتكلفة. والمسألة هذه احنا شفناها في ربط الثمن بالتكلفة، هل هو جائز أم هو غير جائز؟ هذه مسألة طرحناها للمناقشة وفيها رأيين مختلفين. الرأي اللي هو فما اللي يقول هي تجوز لانه باش ما تسببش ظلم لطرف على حساب طرف اخر، وفما اللي يقول لك ما تجوز اصلا خاطر باش تعمل معناها في العقد كي تحطها في العقد تخلق نوع من الجهاله. جهاله في الثمن. جهاله في الثمن. رأي المعايير الشرعيه هل اجازت هذا ام لا؟ ربط التكلفه، ربط الثمن بالتكلفه لا لم تجاز. قلنا انه في قرار من المجمع الفقهي الاسلامي جاز ذلك، ونحتاج الى انه ننظر في هذه المساله بتأمل اكثر. اليوم جاء حريف ويحب يعمل عقد استثناء مع بنك. طيب معناها هو يحب يبني دار، ما عندوش الموارد باش يبني هالدار هذه. هو عنده مقاول يعرفه وينجم يبني له الدار هذه، ولكن المقاول يحب فلوسه من الاول. الحريف ما عندوش امكانيه دفع الثمن، فيمشي هو للبنك ويقول له عمل لي عقد استثناء. مع انت باش تبني لي كبنك وانت البنك تعمل عقد استثناء موازي. هل للبنك ان يلزم الحريف باعتبار ان هذا الحريف هو الذي اختار
المقاول فهل حق البنك أن يشترط على الحليف قبول السلعة كما هي باعتبار أنه هو أن يتسلم السلعة أو المصنوع كما هو كما يقدمه الصانع الأخير وليس له أن يعود بأي شكوى أو بأي اعتراض على ذلك إذا ظهر فيها مخالفة للشروط. هو النص ما كان واضح وتناولناه في التقديم نتاعنا. لا يجب أن يتملص المصرف بصفته صانعا في عقد الاستثناء الموازي من مسؤولياته والتزاماته مع حليفه. معناها حتى كان فيه شبهة وفيه معناها تقصير من الصانع النهائي، المصرف يجب أن يتحمل المسؤولية بصفته صانعا في عقد الاستثناء الأول مع الحليف اللي هو له صفة المستصنع. البراءة من العيوب لا يجوز البراءة، هل يجوز البراءة من العيوب في الاستثناء؟ سنيزار سأل السؤال هذا وهو آخر سؤال. عرضوا له سؤال. هل يجوز شرط البراءة من العيوب في بيع الاستثناء؟ لا يجوز. مربوط بالموضوع لا يجوز. لا يجوز شكرا جزيلا على هذا العرض.